بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا مالك يا قدوس يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم يا محيمن يا عزيز يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم. يا عظيم يا زاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم. يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا بصير يا زهير يا حسيب يا مفضل يا بصير. يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير. يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مكيل يا مالك. يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك. يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا مسبب الأسباب يا حبير يا مسبب الأسباب. يا مسبب الأسباب يا رحمن يا مسبب الأسباب. يا مسبب الأسباب يا شديد يا مسبب الأسباب. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولدنا بسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله هو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد لله في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم. يا عظيم يا زاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم. يا عظيم يا زاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم. يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا بصير يا زهير يا حسيب يا مفضل يا بصير. يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير. يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. لا إله إلا الله العليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا بصير يا زهير يا حسيب يا مفضل يا بصير. يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير. يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.